أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا بحلقة جديدة من برنامجنا قصص كافيه. مثل ما عودناكم كل حلقة جديدة في معنا ضيف جديد، واليوم ضيفتنا ياسمين أبو سعد. أهلا وسهلا فيك ياسمين. أهلا وسهلا فيك ياسمين، بداية حنشربك فنجان قهوة، بعدين حنبلش أنا وياكي. من هلأ لحتى تبرد قهوتنا شوي ياسمين حنلعب أنا وياكي لعبة صغيرة. جاهزة؟ جاهزين. ياسمين، بتحبي القهوة السادة ولا الحلوة؟ حلوة. حلوة. بتحبي التركش ولا الأمريكان كوفي؟ أمريكان. شوكولات ولا فانيلا؟ فانيلا. بتفضلي الأكل المالح ولا الحلو؟ مالح. بتفيقي بكير ولا متأخر؟ بكير. morning person. very. ياسمين، بتحبي الكتب العلمية ولا الروايات؟ تنين. بتفضلي فصل الصيف ولا الشتاء؟ الشتاء. بتحبي السفر ولا الشغل؟ سفر. السفر. بتفضلي تحضري أفلام أو مسلسلات؟ مسلسلات. بتفضلي شغل الفريلانس المرن ولا الوظيفة الثابتة؟ فريلانس. فريلانس. بتشوفي النص المليان من الكاسة ولا النص الفاضي؟ دائما مليان. حلو كثير. هلأ ياسمين، احنا حننتقل مع المشاهدين نحضر تقرير من الشارع عن موضوع حلقتنا لليوم، وبهذا الوقت أنا وياك حنشرب القهوة سوا. تمام. تفضلي قهوتك. شكرا. يعني زي هلا احنا صرنا بشهر اخر شهر 8، المفروض تكون درجة الحرارة معتدلة وهيك، لسه لهلا صيف وشوب. هي مشكلة المي، هي التغير المناخي أثر علينا بأنه ما عاد في مي، بطلنا نشوف المي. بنمر في موجات حرارة عالية جدا، ودرجات حرارة بتوصل ل 40، وعمره ما كان هيك يعني عندنا. زي ما حكيت لك نقص مياه، يعني هي المشكلة اللي حسيت فيها يعني. طبعا والله ممكن، لانه هسه احنا حاليا قاعدين بنعاني من الميه. والله إذا بظل الأمور زي هيك راح تنقطع. في رب فوق يعني، وهو يعني راعي هالعباد هاي. يعني من المحتمل، ومحتمل كبير جدا الحكي هذا. ممكن تعرفينا على حالك أكثر؟ مين هي ياسمين وشو حابة توصل بحياتها اليوم؟ أنا اسمي ياسمين أبو سعد، وتخرجت من جامعة الأميرة سمية ب 2015. خلصت معهم إدارة أعمال، وهلا أنا بتقدري تقولي إنه كنت عايشة بين أمريكا والأردن، وأنا هلا صار لي 5 سنين راجعة هون، وصراحة كثير مبسوطة ولقيت حالي هون. فكتير بحب أروح أطلع هايكينج، والجو صراحة هون بيساعدنا لهذا الإشي، فدايما في حماس، دايما في أكتيفيتيز الواحد يعملها. شو كان دور طفولتك ونشأتك ياسمين، إذا بتقدري تحكي لنا بالشخصية يلي وصلتي لها اليوم؟ كتير أثرت الطفولة أكيد على كل شخص بتربى وبعيش، وأنا كنت يعني عايشة بمجتمعين بنفس الوقت، المجتمع الأجنبي والمجتمع العربي، فهذا كتير ساعدني صراحة أكون حالي بشخصيتي، بتعاملي مع الناس. وبحب صراحة يعني الطفولة العربية بحسها ممتعة أكتر كمان، إنه ساعدتني إنه يكون الواحد أكتر لطيف بالتعامل مع الناس، نروح ونيجي في هاي الحياة الاجتماعية كمان موجودة. حلو كتير. طيب شو أكتر لحظة حلوة بتتذكريها بحياتك من طفولتك أو لحد هلأ؟ رح تستغربي من الجواب صراحة، بس أكتر لحظة جد حسيت حالي إنه كتير سعيدة اللي هي فترة كورونا، اللي هي وقت كوفيد، لأنه حسيتها يعني فترة هاي مرة بالحياة ما حتنعاد، فأنا استغليتها personally بين إنه أقرأ كتب السيلف ديفلوبمنت، بين أكون شخصيتي، بين أعرف إيش الأشياء اللي بحبها، إيش الأشياء اللي ما بحبها. واكتشفت إني كثير بحب النباتات، فصرت أخذ من عند عمتي وأحط عندي في البيت، ومنها طلعت الباشن وطلعت الحب لإله، وطلع مشروعي صراحة فيه. شيء مختلف وحلو كتير أكيد. شو أكتر إشي بخوفك بهاي الحياة؟ اللي ما بنعرفه، المستقبل. إشي يعني دائما بنحاول إنه نتمنى الخير، ويكون دائما في الأشياء الإيجابية حتى لو ما بنعرفه.
بتقدري تشرحي لنا أكثر عن مشروعك، شو اسمه وفكرته وكيف بلشتي فيه؟ أكيد طبعا. هو اسمه ياز بلانتس، بتكون من أكثر من فكرة. الاسم إجا من اسمي ياسمين، وآخر حرفين الزيزي من أفضل نبتة إلي اللي هي الزامية، اختصارها زيزي، فجمعتهم هيك مع بعض. والفكرة تاعتنا إنه إحنا نساعد الناس، يسهل عليهم يديروا بالهم على النباتات داخل البيت، بنفس الوقت هم يعطوا لخارج، اللي هو إحنا مع كل طلبية بنزرع شجرة عن البني آدم. فإحنا بنحب نشجع هذا الإشي، نشجع البيئة إنه يتطوعوا أكتر. فهي هاي الفكرة كمان. وعنا بالأواوير اللي إحنا مختصين فيها كله هاند ميد ديزاين، عاملينه زي من الكواكب. فكيف هم الكواكب لما بضربوا الأرض بدمر الدنيا، فإحنا لما نزرع النبتة بنرجعهم للحياة. فهي هاي الفكرة إجت إنه من ناحية زيرو ويست، إنه الأشياء اللي بنشتريها وبنستخدمها نرد نستخدمهم، يعني ما نستخدم كتير بلاستيك، نرد إدارة تدويرهم. فمن هاي الأشياء عملنا كمان إنه to go digital. الكروت تبعونا فيها QR كود ومن وراء إنه أو بتقدري تفوتي على الصفحة إنه نفسها في لستة نباتات تقدري تفوتي عليها، وبحكوا لك كيف العناية فيهم، من مي، من الإضاءة، وين الأنسب مكان لإلهم. فكل هاي الأشياء، وبس تخلصي من الكرت تزرعي. حلو كتير. ياسمين، تقدري تحكي لنا مين المستفيدين من هذا المشروع؟ إذا بتيجي علي إن شاء الله تكون البيئة هي المستفيدة، والأشخاص كمان، إنه هم كمان لما يجيبوا النبات والشجر عندهم داخل البيت أو برا عندهم بالمكان، بيريح الشخص، بيعطيها طاقة الإيجابية جوا البيت، بيجيب روح. فبحب إنه الشخص كمان يستفيد من هاي الأشياء، إنه يستنشق هواء نقي. وبنفس الوقت البيئة تستفيد، لأنه كل ما زرعنا، كل ما حركنا التربة، إشي كتير منيح للبيئة. ياسمين، كيف بتحسي إنه مبادرتك أو مشروعك مرتبط بالتغير المناخي؟ من زراعة الشجر، من خلال زراعة الشجر. إحنا لما نطلع مبادرة وننادي الفولنتيرز إنه يجوا معنا ويزرعوا، هاي كمان إمباكت للمجتمع تبعنا، إنهم يجوا ويساعدونا ويتطوعوا بهذا الإشي. وبنفس الوقت أنت عم بتحسني التربة اللي موجودة في البلد، اللي هو من ناحية نزرع الشجر، اللي هم بيجيبوا لنا الظل وبعطونا الجمال والمكان اللي إحنا نستنشق الهواء النظيف اللي بيقيم البولوشن من السيارات، من الطيارات اللي ماشية. فكله هذا بيجمعوا مع بعض، وإن شاء الله مشروعنا يعني يكبر ويصير يساعد أكثر. طيب، شو التحديات يلي واجهتك بهذا المشروع؟ في أكثر بقدر أقول لك إنه تحدي اللي هي إنه بحاول نوصل raising awareness للبيئة والطبيعة الخارج اللي عندنا في الأردن كمان، لأنه إحنا عندنا أقل من 1% من الشجر والغابات، والشجر يعني بياخدوا آلاف ومئات السنين ليكبروا، وإحنا بكل سهولة بنيجي بنقطعهم أو بصير حريقة. فيعني هاي الأشياء يعني بنقدر إنه إحنا ندير بالنا عليها أكتر، فعشان هيك إحنا بنحاول نشجع الزراعة، سواء في البيت سواء خارج البيت، أو يطلعوا إيفنتس. يعني إحنا كمان نعمل إيفنتس إنه نروح نزرع شجر، فبحب الناس يجوا يتطوعوا معنا وبيكون كله مجاني. فهاي صراحة بحسها شوي تحدي أكتر، إنه لسه بدنا إكسبوجر أكتر، بدنا دعم أكتر. بس من هاي الناحية بس الحمد لله يعني. الحمد لله، وحلو كتير. شو اللي حفزك تكملي بهذا المشروع وتوصلي للنقطة هاي اليوم؟ الناس، بقدر أحكي لك. لما بلشت مشروعي كان صعب، وكان في كتير ناس مثلا ما يشجعوا الموضوع، بس لما شافوا اللي عم بعمل، لما شافوا مثلا الفيديوهات اللي بنزلها انه كيف انه يديروا بالهم عن النبات، تشجعوا اكثر، وصرت احس بهذا التشجع ويشجعوني انا اني اكمل، رغم انه اذا كان صعب او لا، انه لا اكمل. وفي ناس جد مهتمه بالموضوع وبيساعدوا، فهذا الحماس انا باخده وباخده طاقه الي كمان. وين ياسمين حابة توصل بمشروعها هاد بالمستقبل، وين بتشوف حالها بعد 5 سنين؟ إن شاء الله من هون ل5 سنين
الواحد ما بيعرف ايش مخبي له، بس اللي بنتمناه انه ترجع الاردن خضراء. يعني نكون من السنين الجاي نكون زارعين 500,000 شجره، من ناس يستفيدوا منها، من شجر زيتون، من شجر بلوط، من شجر سنوبر، كل شيء. فبحب هاي الاشي والناس نفسها تكون واعيه لهذا الموضوع وتساعد. حلو كتير. طيب لو حكينا لك تلخصي لنا تجربة صغيرة تعلمتيها بطريقك بهذا المشروع، إيش ممكن تكون؟ الاشي بحس تعلمته على الطريق اللي هو انه النبات والشجر عم بيسمعونا وهم عايشين. احنا يمكن ما بنلاحظ عليهم، بس هم بيعرفوا وبحسوا بهذا الاشي لما نكون مشغلين اغاني، لما نكون في البيت عم نحكي معاهم. انا كثير بحكي مع النبات عندي وبتلاقيهم جد هيك انتعشوا. فما كنت انا اعرف هاي الموضوع صراحه، فكثير حلو لما اكتشفت انه لا، في روح موجوده عندنا. وأكيد طبعاً في ناس كتير ما بتعرف هذا الشيء، بس أكيد هو موجود. طيب أنت كبنت بعمر صغير بلشتي بمجال بعيد عن دراستك وحققتي فيه شيء كتير حلو ومنيح. إيش بتنصحي الشباب اللي عندهم أهداف وطموح وحابين يوصلوا لأي شيء بالحياة؟ يعملوها ايش ما كانت تكون، اعملوها. ويعني ما يردوا على الناس اللي برا اللي بيحكوا لكم غير هيك. سووا، كون عندكم بوزيتيف انرجي، كون متمكن من حالك، لانه هلا السوشيال ميديا كثير قاسي علينا مرات، انه بطريقه بتحبطنا. فاحنا بدنا لا نشجع حالنا، نضلنا مكملين بهذا الطريق ونعملها. يعني مو خسران إشي اذا جربت. في عندك 4 ألوان قدامك، حتختاري لون بتحسيه الأقرب إلك أو بتحبيه أكتر شيء، وأنا بناء عليه حاعطيكي الصفات يلي موجودة بهذا اللون وتقولي لي إذا بتشبه شخصيتك أو لا. تمام. على الأغلب رح أختار الأخضر. وأنا توقعت تختاري. الأخضر بيحكي إنك إنسانة مرتاحة، مهتمة بالآخرين، صبورة، بتحبي المشاركة، بتشجعي عمل الفريق. يعني أنت إنسانة شعارك أو بتحبي تعملي الشغل بشكل متناغم. هل هاي الأمور بتشبه ياسمين؟ صراحة إلى أي حد؟ يعني كلهم ما عدا إنه صبورة. أنا مش صبورة. مش صبورة، مع إنه اللي بيشتغل بالنباتات لازم يكون صبور. بالضبط، على إشي وإشي. إحنا كثير انبسطنا بوجودك معنا اليوم ياسمين، وأكيد بنتمنى لك كل التوفيق بحياتك الشخصية وبمشروعك. تسلمي يا رب، شكراً. وإحنا هيك مشاهدينا بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم من برنامجنا قصص كافيه. استنونا بحلقة جديدة.